ثلاثة العناصر الاساسية خديتيو جوج والعنصر الثالث ما كاينش. خدينا الافكار اللي كنا صوبنا في ابريل 2015، حطينا الافكار بناية على النجاح ديال الوصلات الاشهاريه وال couple. حطينا قلنا غنسميو غنديرو كبور والحبيب وغنحطوها غير في الانترنت. كنا غنديرو 2 دقائق. وقفنا ذاك العمل، حسن الفد كانوا عنده اعمال اخرى، وقفنا ذاك العمل. مني جا نوفمبر قلنا نكملوا، علاش هذاك العمل نخليوه محطوط؟ جبدنا كبور والحبيب. هذا هو العمل اللي جبدنا. بقينا كنخدموا بحال هكا كبور والحبيب في المدينه. الافكار اللي حطينا حطيناهم في المدينه، بقينا خدامين على الافكار ديالو. ما غنبداوش حنايا غادي ما غنديروش، ما غنحطوش افكار زعما في المدينة وغنبداو نجيبو كلشي للمدينه. علاش؟ باش نرضيو الناس ونرضيو الخواطر. كنرضيوش الخواطر، كنشوفوا شي حاجة اللي ناجحة راه غنخدموا فيها. فهمتي؟ حطينا افكار اللي فيهم كبور والحبيب. مشينا على ذاك النمط، مشينا على ديك الطريق، جبنا les personnages اللي غيجيو مع الفكرة الجديده، مع ال projet الجديد. بغيتي تقنعني بان ما كاين حتى شي مشكل بين حسن الفد ودنيا بوطازوت اليوم؟ انا بما انني انا اخباري كتقول بان كاين مشكل. اخبار كتقول وانا كنقول ما كاينش مشكل. très bien، très bien. كنأكد وكنزيد نأكد بانك تهضر معايا. لا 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 لا، شوفي الحوار. انا نقول لك، انا نقول مع الامور. لا لا، مع المواقف. نقول لك، انا داكشي اللي عارف وداكشي اللي عندي لداخل راه كنقولو، فهمتي؟ انا بالنسبة لي راه ما كاينش مشكل. حنا كنتمناو. مثلا فين غيكون هذا المشكل؟ لا، انت لا تقول لي. نظرك. لا، هنا كنسول. لا، دابا هذا المشكل اللي قلتي عندك، ما عندك اخبار اللي كتقول انه كاين. انا عندي اخبار ماشي واضحه، بغيتك توضحها لي. voilà، انا كنوضح لك انه ما كاينش مشكل. لا، عندي اخبار ماشي واضحة بان كاين مشكل. انا كنعطيك الوضوح وانت كتعطيني ال flou.